بصوا يا جماعه، روحت لقيت قرع العسل دي، مش عارفه مين جايبها، بس هعمل لكم بيها وصفات حلوه ان شاء الله. انا بحب قرع العسل قوي، ده وقته ويتعمل بيه حاجات تحفه. حابه بقى اتكلم معاكم والعيال نايمه طبعا عشان اعرف اعمل الفيديو ده، عن كومنتس كده بتجيلي. يعني هجاوب على اسئلتكم واعلق كده على كام كومنت جيلي. انا مستغربه بصراحه الناس اللي بتقعد تقول لي انت كده هتتعبي مراتات ولادك لما يكبروا عشان مش هيعرفوا يعملوا اللي انت بتعمليه. انا اسفه يا جماعه، هو انتوا شاغلين بالكم بمراتات عيلي ليه من دلوقتي؟ انا عيلي اطفال صغيره، الجواز ده مش قبل 20 سنه. 20 سنه ده اقل حاجه. ف مش فاهمه مالهم مراتات عيلي اللي انا مش عارفاهم، هتعبهم ازاي؟ مش عارفه. وحاجه كمان مضايقاني جدا، انا مش مضايقني الكومنتات اللي فاتت، انا ده بجد اللي مضايقني ومرضتش اطلع الكومنت هنا، بس انا هتكلم عنه. ان في ناس بتكتب دمج والحاجات دي، اوكي، او انا دمج ان انا الكومنت كان انا دمج ان انا كملت الفيديو الاخر. this kind of comment مش مقبول عندنا خالص. ان انت تهزر وتقول دمج داون، الكلام ده كله عندي في الاكاونت غير مقبول تماما. دي مش حاجة مجال هزار اصلا يعني، او تنمر او اي حاجة، دي مش حاجة كده. واللي هيعمل كده هاخد بلوك محترم لطيف، هرد عليه رد مش حلو، لان عيب جدا، عيب جدا ان كومنت زي ده يتكتب حتى لو بهزار. الموضوع ده مرفوض عندي تماما. انا بقبل كومنتات الهزار كلها وبحبها وبقعد اضحك عليها. يعني انتي ما بتروحيش السوبر ماركت بتودي العيال يعملوا ايه السوبر ماركت، وانتم قاطع السوبر ماركت، الكلام ده كله انا ما عنديش مشكله فيه خالص خالص، بجد مش هزار، بالعكس بقعد اضحك وبهزر كل ده ما عنديش مشكله فيه. بس كومنت هيبقى فيه disrespect لناس او لحاجه معينه او disorder معين، لا، انا اسفه. البروفايل بتاعي ده انا بعتبره a safe haven for all people. اخر حاجه بقى، انا عايزاكم تكتبوا لي في الكومنتس ايه الوصفات اللي انتوا عايزيني اعملها الفتره اللي جايه، عايزين تشوفوني اعملها. اكتبوا لي كل الوصفات اللي انتوا عايزينها. في ناس تبعت لي اوريدي مسجز من عينيا، والله هعمل لكم كل اللي انتوا عايزينه، بس انا عايزه اشوف انتوا عايزين ايه اكتر اقدمه لكم الفتره اللي جايه بس.